الشعر عن الحياة، علمتني الحياة أن أبكي وحيدا لكي لا أسبب الحزن لمن حولي. فالحياة ما هي إلا صورة جماعية كبيرة قد تتنازل يوما عن مكانك فيها لسعادة من تحب. هناك حزن يغمرك عن الكتابة، وحزن يغمرك عن البكاء، ولكن أشد الحزن من يغمرك عن النوم. لا تدخل حياة من لا يحتاجك، لا تفرض ذاتك على من يرفضك، فمن أرادك سيفعل المستحيل ليكسب قلبك. إن عشت فعش حرا، فإن مت فمت كالأشجار وقوفا. ففي صغري كنت أستعجل الأيام لكي أكبر، والآن أرتجي الأيام أن تعيدني إلى طفولتي. لا تنسني، هناك ليس الموت هو أكبر خسارة في الحياة، فأكبر خسارة في الحياة هي ما يموت في داخلنا ونحن ما زلنا على قيد الحياة. ما زلت أؤمن أنني سأجد الطريق يوما إلى ذاتي، إلى حلمي، إلى كل ما أريد في هذه الحياة. لماذا يا دنيا أصبح حلمي فيك مستحيلا؟ لما أعرف أن الحياة عبارة عن مسرحية بائسة. انتظرت عودتك اليوم طال انتظاري، ولم أتمكن من التأخير. عدم الرفق بالمواعيد، بلى تأكدت اليوم أن يأتي بعد حتى لو أصبحت الحياة صعبة. لن أترك شيئا في هذا العالم وإلا سأفعله لترضي عني وتعطيني الحب الذي أستحقه. أرجى أن يعجبكم هذا الشعر، والشعر هو طارق بوتشيش. والسلام عليكم يا إخوان الأعزاء.